اخترت لكم اليوم احد افضل الكفرات الموجودة للايفون 7 والايفون 7 Plus. هذا الكفر يتميز باناقته وهو كفر VRS Design. هذا هو الكفر الشفاف اللي اطرافه ذهبية. صراحة تصميم جدا انيق ومرتب وخفيف الوزن وحجمه مو وايد كبير وجدا راقي. وهذا هو الكفر الثاني، الكفر الأسود، جودته جدا عالية. وهذا هو الكفر بعد ما ركبناه على الجهاز. والمميز جدا بهذا الكفر بأن في stand موجود بالخلف صغير ويؤدي الغرض المطلوب منه. وهذا هو شكل الكفر الشفاف بأطراف ذهبية وفي منه أطراف silver. هذا الكفر في منه ألوان مختلفة ومتوفر عند الوكيل بدولة الكويت تليفوني.